الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم في حلقة خاصة نستضيف فرقة الجوكاندا للمسرح بسيدي إفني. هؤلاء الشباب أدخلوا الفرحة على مدينة بكاملها، استطاعوا حصد كل الجوائز إقليميا جهويا ووطنيا. يحضر معنا اليوم عمر راضي، المخرج والممثل والناقد والكاتب ورئيس الفرقة، إلى جانبه سي إبراهيم ميشو المبدع في فن السينوغرافيا والممثل القدير. مرحبا بكم. بغيت نبدا معكم اولا في هذا الحدث، انه ماشي سهل انكم تجوا من واحد المنطقه بحال سيدي إفني وتمشوا وطنيا وتجيبوا الجائزه الكبرى للمسرح. شنو هو هذا الحدث؟ اولا تحيه خاصه وشكر كبير لإفنينيت على هذه الالتفاته الطيبه ديالها، وكنشكروا كذلك بهذه المناسبه ساكنه سيدي إفني والاقليم وجهه قليم مودنون، ونبارك لها هذا الفوز المستحق، الجائزة الكبرى وجائزة الإخراج وجائزة السينوغرافيا. احنا هذا الفوز هذا كنتقاسموه مع ساكنة سيدي إفني، وما هو إلا ثمرة ديال واحد المجهود، ديال واحد العمل، كاينه واحد الامتداد ديال 5 سنوات من العمل الدؤوب في العمل المسرحي في داخل الفرقة، والحمد لله عطى نتائج. واللي كيحفزنا اكثر هو هذا الجمهور، لان اكتشفنا اننا عندنا جمهور مسرحي في سيدي إفني وعندنا جمهور ذواق، فبذلك عزمنا على اننا نجيبوا هذه الجوائز الثلاثه، ولما لا اننا نجيبوا الاكثر ان شاء الله. وكان الفوز الحمد لله باستحقاق، وكان نهدوا هذا الفوز لمدينه سيدي إفني. نمشيو معك السي إبراهيم. السي إبراهيم، السينوغرافيا، شنو هي السينوغرافيا؟ انت ديتي فيها مجموعه الجوائز، وشنو هي اللي بغيتي تقدمها للجمهور؟ ماذا تعني السينوغرافيا وبحالاش بدا المشوار ديالك في السينوغرافيا؟ اولا بسم الله الرحمن الرحيم، تحيه للاخ محمد الفلوس، وتحيه لنادي الصحافه والاعلام. السينوغرافيا هي المحرك الاساسي للعرض المسرحي. يعني السينوغرافيا بالنسبه لي انا هي الجمال في المسرحيه، من خلال اللي كنشاهدوه كتأتت الفضاء ديال الخشبه، اللي ما هو بصري وما هو مسموع فوق الروح. يعني السينوغرافيا هي داخله فيها الموسيقى، داخله فيها المكياج، لباس الممثلين، الديكور، الحركات، دوك اللوحات فوق اللي كيعطوا واحد الجماليه في المسرحيه. يعني هذه هي السينوغرافيا. الواقع هو في الاغلبيه الفرق هو كاين خلط ما بين مصطلح الديكور والسينوغرافيا. يعني مثلا واحد كيصاوب لك واحد الديكور كيقول لك هو السينوغرافيا، هذا خطا. السينوغرافيا هي اختيار الموسيقى، اختيار اللوحات، اللباس، الممثلين، المكياج الى غير ذلك. نمشيو معك السي عمر في البدايات ديال فرقه جوكاندا. بحالاش بدات هذه الفرقه ووصلت لهذا المستوى اللي وصلت ليه الان؟ الحمد لله فرقه الجوكاندا هي على فكره بعدا الفرقه عندها حتى جائزه دوليه اللي خداها ابراهيم ميشو في احسن سينوغرافيا في المهرجان الدولي ديال المسرح المونودرامي في ايتوليو. الفرقه البدايات ديالها كانت في 2013 في بمسرحيه اقرب، اللي غادي تطور من بعد وغادي تولي الوصيه في اقرب. والحمد لله الاساس عند الفرقه واللي خلاها تمشي مزيان هو انها باول عرض كتبات جمهور ديال سيدي إفني، وكان عندها ديما داك انها تدخل الفرحه على ساكنه سيدي إفني اكثر من انها تجيب جوائز. هذا هو الاهم عندنا حنا في سميتو، في اننا نخلقوا ثقافه مسرحيه في مدينه سيدي إفني.
وسبق لنا وصرحنا في الجريده ديالكم ان كان واحد الموت ثقافي في مدينه سيدي إفني. من بعد غادي نقول مسرحي، من بعد غادي تجي فرقه الجوكاندا، وكان عندنا الاساس، الاهداف الاساسيه ديال الفرقه هي انها تحرك ديك الديناميه المسرحيه في مدينه سيدي إفني، والحمد لله توصلنا بداك الشيء، لان الحمد لله الفرقه خرجوا منها نيت فروق وخرجوا منها ناس في الميدان، وقدرت انها تبصم البصمه ديالها في المشهد الابداعي البعمراني والافناوي وفي الجهه ككل. والحمد لله اللي خلانا اننا نزيدوا اننا باول خرجه ديالنا جبنا الجائزه الكبرى في مدينه العيون بمسرحيه الوصيه فقراب. اللي خلانا عاوتاني نزيدوا هو اننا جبنا جائزه البحث الدرامي في المهرجان ديال الابداع ديال الاحترافي في مدينه انزكان. اللي خلانا نزيدوا عاوتاني اننا جبنا جائزه السينوغرافيا في المهرجان الدولي ديال المسرح المونودرامي. اللي خلانا نزيدوا عاوتاني اننا قدرنا اننا ناسسوا لواحد المهرجان ديال المسرح في سيدي إفني. اللي خلانا كذلك نزيدوا اننا جبنا الحمد لله 3 ديال الجوائز من اصل 6 وواحد الجائزه تحجبات، يعني بقاو 2 جوائز، حنا جبنا 3 وجبنا الجوائز المهمه في المهرجان، لان غير الجائزه الكبرى راهي كتعني تساوي عمل متكامل، ولكن اللجنه ما قدرتش انها ما تنصفش العمل، وعطاتو جائزه احسن سينوغرافيا وجائزه الاخراج. وانا كنقول باللي كان العرض قوي في الممثل. اولا الممثل كان قوي فوق الركح، وانا كنعقل كنتذكر اننا 5 دقائق قبل ما نخرجوا نتلاقاو مع الجمهور الزموري في مدينه ازمور ان كانوا الدراري كيقولوا إفني إفني إفني. هادو هما الهضره اللي كنت كنسمع، وهذاك الشيء هو اللي خلانا اننا نعطيو. وعلى فكره ان العرض راه وجد في سيمانه، هاد الحوايج دي سيكري اللي كاينين ديال الفرقه غادي نتقاسموهم مع الجمهور ديالنا، ان العرض راه وجدناه في 7 ايام، وبالعرض ديالو عرضنا في سبت النابور وفي لاخصاص وفي ايت ملول. هادشي كلشي تقريبا واحد 14 يوم، ومنها مشينا للازمور وجبنا هاد الجوائز هادو. فعلا حنا هاد الجوائز ماشي جبنا لان كنا كنعرفوا الحمد لله ان إفني دائما تلد الفن وتلد الفنان وتلد المبدعين، لان كنعرفوا هذه المدينه هذه هي مناره ديال الفن، وهذا هو الطموح ديالنا، اننا نشرفوا المدينه واننا نخلقوا واحد الوعي مسرحي في مدينه سيدي إفني، لان المسرح يساوي العقل. بالنسبه لكم سي عمر، شنو هما ولا سي ابراهيم، شنو هما المعيقات ديال اللي يقدر يتلاقى اي فرقه مسرحيه في مدينه بحال سيدي إفني؟ كيفاش انكم المعيقات اللي كاينين وكيفاش انكم كتقدروا تجاوزوهم؟ حنا المعيقات اللي عندنا بالدرجه الاولى هو الدعم المادي، يعني ما عندناش شي ميزانيه اللي ممكن نسيروا بها الجولات تاعنا والديكور والمستلزمات اللي كتخص الفرقه داخل المدينه. ما عندناش قاعات مجهزه بحال قاعه سينما افينيدا اللي حنا فيها دابا، ما فيهاش الاكليراج. يعني هذه رساله للمسؤولين يشوفوا لنا على الاقل بعدا تكون عندنا عروض في المستوى، لان فين نجيبوا جائزه احسن سينوغرافيا لمدينه سيدي إفني. يعني كيقولوا الناس على برا اننا عندنا اكليراج، الاناره هي جزء من السينوغرافيا ولكن الواقع ما عندناش حنا اكليراج في مدينه سيدي إفني. كذلك في دار الشباب، يعني القاعه كنتمناو يعني يكونوا فيها يعني الشروط ديال العرض المسرحي، يعني اناره حتى هي وكواليس الى غير ذلك. على مستوى الخرجات اللي كنقوموا بها في المهرجانات، يعني خص المسؤولين يوفروا لنا الاجواء ديال يعني النقل بالمحروقات ديالو، بحكم اننا ما عندناش ميزانيه اللي ممكن اننا نخلصوا المحروقات من عندنا او شي حاجه بحال هكا. حنا الميزانيه عندنا 6000 درهم ديال المجلس الاقليمي هي اللي عندنا يعني عندنا الديكور كيكلفنا غالي اننا باش كيتحيد من الميزانيه، على زياده على ذلك الانشطه اللي كنديروا في مدينه سيدي إفني، على الورشات اللي كنديروا
مؤخرا ندير نفس النابور والاخصاص والتنقلات من عندنا، يعني غير كافي. يعني اول حاجه هي الدعم المادي خص يكون. شنو هي الكلمه اللي يمكن توجهوها اولا للجمهور اللي كيبغيكم دابا؟ ما تليناش غير الجمهور الافناوي، ولات عندكم الصدى في الجهه، وليتوا وطنيا. الكلمه الثانيه اللي غتوجهوا للمسؤولين اللي كاينين المحليين واقليميين وجهويين ديال سيدي يفني، والكلمه توجهوها للشباب اللي بحالكم كيبغوا المسرح. اولا انا غادي نعاود نهنئ مدينه سيدي يفني بهذه الفرقه هذه. ثاني حاجه راه حنا مقبلين على مهرجان جهوي في مدينه اكادير، وكنوعدوا عاوتاني الجمهور الافناوي اننا غادي نحصدوا جوائز ان شاء الله لهذه المدينه هذه ولهذا الاقليم ولهذه الجهه. كنشكروا الجمهور ديالنا اللي متبعنا عبر الفيسبوك وعبر الصفحات وعبر الخاص وعبر الوسائل الاعلاميه. كنشكروا كذلك المنابر الاعلاميه ككل اللي متبعنا واللي عطينا واحد الاشاره واحد الصدى طيب. كنشكروا الجميع. الرساله اللي غادي نرسلوا للمسؤولين، ولكن قبل غادي نشكر بعد اولا المسؤولين بجميع الاطياف ديالهم وجميع المناصب اللي واخدينها، رئيس مجلس بلدي، رئيس مجلس اقليمي، كامل الجهات، المديريه الاقليميه ديال الثقافه في مدينه اكاديم، الجهه كذلك غادي نشكروها واخا مازال ما تعاملنا معها، ولكن غادي نشكروا انهم كيديروا واحد المجهود بصراحه، كيكون واحد المجهود، ولكن هذاك المجهود مازال خاصو واحد الدفعه اخرى. علاش؟ لان الفرقه غادي وكتكبر. هذا هو سميتو هذا هو الطموح ديالنا، غادي وكتكبر، وحنا كنشوفوا هذيك النظره ديال الفرقه من هنا لقدام. الفرقه من هنا لقدام انا كيبان لي غادي تنفتح عربيا، فهذا غادي يلزمنا اننا نزيدوا عاوتاني، لان غادي حتى وسائل النقل غادي تكون مبدله، غادي تقدر تكون الطائره، غادي تكون بزاف ديال الحوايج، يعني يكون واحد الدعم لهذه الفرقه هذه باش انها تكمل وباش انها تسير. وللعلم ان الفرقه راه المكتب المسير راه هو اللي كيبدع وهو اللي كيمثل فوق الركح. يعني هذه واحد الاكراه اللي غادي تلقاه الفرقه، فحبذا ان هاد المسؤولين هادو يشوفوا بعين الاعتبار هاد الفرقه هذه ويحاولوا يدعموها. وحنا راه كنشكروا الدعم ديالهم اللي فعلا كنلقاوهم الوقيته اللي كنبغوا اننا نتنقلوا لشي مدينه ولا لشي مهرجان، كنلقاوهم بصراحه، خصوصا مع السي عبد الرحمن الراجي اللي هو عضو في المجلس الاقليمي، كنشكروه من هذا المنبر هذه، وكنشكروا كذلك رئيس المجلس البلدي. ولكن غادي نعاودها ان هذوك المجهودات مازال خاصهم، وحنا اللي كنطالبوا، هذه هي اول حاجه، كنطالبوا بواحد الجلسه، اننا نجلسوا اطابل، لاننا حنا في اخر المطاف حنا راه ولادكم وانتم منا وحنا منكم. فاحنا لا شرفنا في الاقليم راه ماشي الجوكاندا اللي كتبان، ماشي عمر، ماشي ابراهيم، ماشي الفرقه كلها، ماشي هي اللي كتبان، ولكن كتبان مدينه سيدي يفني. لان فين كنا في زمور طلع السيد فسميتو قال حنا ما كناش كنعرفوا يفني فيها هذا الابداع هذا، كنا كنعرفوا يفني فيها الحجر وانها عندها مشاكل. ففي هذه المشاكل ان تخرج واحد الورده وتجيب لنا هذا الابداع هذا، فان كنتمناو من هاد المسؤولين انهم يكونوا بجنبكم. وحنا ديما كنقولوا لهم باللي المسؤولين راه كاينين معنا، ولكن حنا كنقولوا كما حنا ولاد دار وحده والمشاكل نخلوها بيناتنا. فالله يجازيكم بخير ان تكون واحد الالتفاته لهذه الفرقه هذه باش اننا نزيدوا للقدام. وحنا راه ما كنشوفوش راسنا حنا كنشوفوا الجيل اللي جاي ان شاء الله، وهذه رساله للشباب ورساله للجميع حتى الاباء انهم يشجعوا اولادهم على المسرح. فالمسرح راه ماشي هو ديك الحاجه اللي كتعيق الدراسه ولا انها كتلهي بنادم ولا لا. المسرح دابا ولا فيه افاق، كاين لي زادا، كاين المعاهد ديال المسرح، كاينين معاهد نموذجيه، كاينين بزاف، كاين ما يتقال وكاين ما يتشاف في هذا المجال هذا. فالمسؤولين انهم ياخذوا بيدينا وحتى حنا ناخذوا بيديهم، وحنا راه كنشرفوا مدينه سيدي يفني. وشكرا لكم، شكرا لكم. تحيه. كلمه اخيره سي ابراهيم. شكرا الافنينيت لهذه الاستضافه، شكرا للجمهور تاعنا اللي
اللي منذ تاسيس الفرقه هو واقف معها. شكرا للمجلس الاقليمي، شكرا للمجلس البلدي على التعاون معهم الفرقه اللي يعني اللي كيوفروا لنا الناقل باش نجيبوا جوائز وسميتو. وشكرا لاي واحد تعاطف معنا منذ تاسيس الفرقه. سيدنا سعداء بهذا اللقاء. شكرا.